صدق كذي بشغل ماكو من الصبح لحد الان بايعين بس دني. بس انت صبر، بس انت صبر، هسه نلقى لنا صيده منا منا، مالك شغل، هسه يجيك رزقك. صدق كذي ما شغل، لا منا لا منا، شغل ماكو. ذول الطاقين صيدتنا، هاي صيدتنا. عبد روح، هم هذول ايش عندهم؟ لا لا لا، هم هذول. هذول اللي بقول ايش هم عندهم؟ هذول. كل لا، شيء ما عندهم. هم هذول. روح. هم هذول. كل شيء ما عندهم، يلا. خلينا نروح، لا لا، خلينا نروح لهم. يلا راح اروح. انا خلينا نستفاد. هذول بقول كل شيء ما عندهم. والله تظل فقر، انا مو صوتي. راح اروح. صوتي انا ما والله بالليل. الله ياك، الله ياك، الله ياك. انا الدراسة وياك. والله الحمد لله ماشي. حمودي والله. شنو ما شنو، شو هالايام ما اشوفك تشتغل انت لو قاعد؟ والله حاليا انا قاعد، وانا تعذرني تاخرت عليك بالفلوس. حسون انت قاعد، يعني انا رجال من انت من قلت لي انا محتاج فلوس وطيتك اياهن، انا ما كسرت بخاطرك يا حسوني، يعني انت مثل ما اعطيتك اياه رجع لي اياهن، يعني انا فضل مسوى عليك، انت لازم ترد الفضل يا حسون يا حبيبي، يعني واحد حمودي يتورط انت لازم ويداين تعذرني، فلوس. انت لازم تعذرني وتدري بحالتي، يعني انا قلت لك حسوني انت شاب لازم ما اقعد، يعني هسه انا مو ادرس واشتغل، يعني انت ليش قاعد؟ يعني هي اللي تسوي زينيه يا حسون. حبيبي حمودي خليني احكي. مو لا حبيبي ولا انا ما حسوني. ماكلك، انا ما ماكلك فلوسك اجيب لك انا اياها. فلوسي رايت الراس الشهر، فلوسي رايت الراس الشهر. انا بخدمتك. لو تصير مو زينة انا بعد. بخدمتك. لا بس انت خادم ربك لا حسون. انت تدري ان انا هاي. الصحبة باع، الصحبة توقف يعني الحد هذا حدا، يعني شو اسوي انا؟ يعني انا فضل مني داينتك فلوس، يعني هي هاي الصحبة حسون؟ هي هاي امجازاتك؟ ما اقول لك شيء بعد. شلون يا ربي؟ اخوي الله يساعدك. هلا اخوي بعد قلبي فيك حبيبي. ضايف شيل السالفة. لا والله اخوي هيك شغله ما تسوى. شكو قول؟ لا والله ما ضايج. أنا أخوك. بدور قلبك حبيبي والله. احكي احكي. لا والله اخوي ما ضايج. شيل السالفة. والله شوفك ضايج ومهموم. شغله خاصة، يعني حتى واحد من يحكيها ما ادري شلون يصير. اي سولف سولف. سالفة يعني صارت. انا بوقتها احتاجت فلوس ورحت لعد صديق عندي، صديق على قلبه عزيز إيه. كلش. رحت اقول له الولد ما قصر شال لي وطاني الفلوس. هسه إيه. جاي يطالبني وانا ما عندي ولا فلس وضايقه بيه كلش، يعني هسه مختلف سهلة ما ادري يا أخوي، وين أروح. سهلة سهلة. شنو السالفة؟ لا تضوج لا تضوج. لا اخوي ما اضوج لا ان شاء الله. تضوج، ها؟ لك شو شنو السالفة؟ ما ادري وين اروح والله احتاريت. زين زين هاي. زين شنو هاي اخوي؟ زين هذا مالك شغل، انت تنسى هموم الدنيا كلها هاي. مالك شغل. يعني شنو هاي مثلا؟ لك شغل اخذها بعدين. بس انا والله ايش مالنا ضوج الصاحبة وهاي هيك. حسين مو الفلوس، هي الفلوس تجي وتروح، بس الصحبة ما تجي ولا تروح. لازم ارجع الصاحبة راضي خطيه، خلنا اروح له. شنو هذا بالله طاني انا هسه هذا؟ لك شنو هاي؟ تعرفين شنو هذا لو ما تعرفين؟ شنو ليش تاخذهم؟ ولك تعرفين شنو هذا لو ما تعرفين؟ اي اعرفهم. ولك هذا دمروا شباب هذا من وراهن. هذا شباب انتحروا، شباب دمروا مستقبلهم من وراهن، هذا عارفين لو لا؟ اي اعرفهم، عرفتهم. هذا ضايج على الفلوس، بعد حسون، هذا ضايج على الفلوس، انا على ابو الفلوس، انا اعذرني واسف على اي شيء سويت لك اياه، والله العظيم. يا اخوي هنا انا ضجت عليك قلت حسان ايش مالنا هذا صاحبي، لازم اساعده. انا احتاجيتني ردتني علاج، انت ما تدري بي، انت اخوي. اذا محتاج بعد فلوس هاي العين قبل هاي العين، خدمتك انا، واعذرني وانت صاحبي.